شوفي يا الزهور، هنا يقولوا، وهنا تاني ها يعاودوا فيها. وهنا تاني ها. وش راهم يقولوا؟ نفس المقال، الغلا، الناس يتشكي من الغلا. ايه، عندهم الحق والله. هذا دقديق. شكون تاني جينا مع الصباح؟ ها هي فتح يا هادي بزاف. هادي قلت ادب، هادي تاني يشرب قهوته لاباس عليه، حد واحد روحه يجيب طب عليه مع الصباح. هذاك ما يسحق هذا ولا وليد اختك، هذا ما يكون غير وليد اختك. يا يما يا يما، دابك وداب وليد اختي، بالكش واحد. هذا يكون غير صامت، كاش صامت. شكون؟ تريسيتي. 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 ايه تريسيتي، واش نقول؟ قداش جات؟ 780,063 دورو 5 دورو. لطيفة. C'est pas normal منصور. شنو هذا، branché مع اصحاب التحت ولا كيفاش؟ يا درا واش عندنا حنا يرحم بابك، فريجيدار وحده وتلفزيون. ايه. ما راناش هنا، رانا vacances، كي نرجعو ارجع. مساء الخير. مساء الخير عادل. تمام. Ça va. واش كديري؟ راني في فيسبوك. عم بالك اليوم صارت لي واحد الحاجة شغل jamais صارت لي. واش صرا؟ اليوم حسيت روحي باللي fort وبال costaud وحنين. وعلاش شكون اللي قال لك ال contraire؟ يماك. ها؟ تاني؟ ماشي والله صح، اليوم حسيت روحي شغل قلبي رهيب، شغل باك صارت لي واحد العفسة اللي راح تقعد لي هنا. واش صرا؟ كنت خارج من بونكا. خلصت la paie. واني رايح. انا جيت داير ونتلاقى مع واحدة طلابة هذوك تاع سوريا. يا أخي يا أخي صدقة يا أخي. كيف تشبهي لهم؟ هذيك تقول لي هكا، أنا قلت جبت وعطيت لها نصيب مسكينة. يغيظوا مساكين. والله غير يغيظوا. عم بالك واش تفكرت أنا؟ تفكرت باب الحارة أكيد أبضاي وهذاك واسمو هذاك الرجلة هذاك تفكرتو قلت الله غير نعطيهم مساكن يغيظوا. أنا ديما يغيظوني هو وولادهم هكذاك والله. أنا فهمت غيظيني. ومن بعد أني رايح حتى نطيح مع وحدة هذوك مساكن تاع مالي. إيه، les Africains هذوك. les Africains هذوك مساكن شتي كيف يطلبوا. صدقة صدقة ونا غاضوني fort fort. يغيظوا. مساكن الدراري هذوك مرميين ومن أنا قلت والله غير زدت جبت عطيت لها نصيب. أنا اللي درت طيح مع توانا. مسكينة. يا تقول لك كيف تعطي les étrangers وانا لا لا. قلت حقرني. شكي بيك؟ إيه، فاني اجبت هذيك نصيب وعطيته لها. عطيته لها. ومن بعد باش ومن بعد فهمت انا باللي يا ودي شو انا شغل عبد ضعيف هذايا، بصح كاين ناس مرفين يديروا الخير. الطوموبيل الله الله حبست طلعها حيوصلها مسكينه. مسكينه. مسكينه مسكينه. او هذاك ما يكون غير وليدها ولا راجلها جاي يديها في la fin de journée. عباك صح كي ركبت تسلم عليها طلبها ما تسلمش عليها. انت المسكين. سما كيفاش هذو ما يخدموا طلبه ولا ما فهمتش انا؟ حنا الطلابين وهذيك راهي تخدم طلابه كل يوم الصباح تجي طلب. سما درامي وقيلا غسل بيهم الطوموبيل. صح معليش نقول لك حاجة، وحنا يا ضرب باش نكملوا الشهر. معليش راحي وجدي تشوفي حوايجك، لبسي حوايجك. علاه؟ مقطعين هذوك نروحو نطلبوا وجيبي لي هذيك الطاسه الموفا وراك تيفي خرجت دوك في الجامع ما نصيبوش بلاصة. هيا. activé activé تكسل روحي. لا بلا تكسل تكسل s'il te plaît. حط télécommande، عطيني télécommande. علاش نتكسل؟ تكسل. مازال الحال. على بالي مازال الحال. اليوم انا حبيت تكسل عندي des questions حبيت نبوزيهم لك. سبحان الله. وهاد les questions يعني genre c'est un test psychologique عطاتولي صاحبتي كيما هي تيستات راجلها. حبيت برك نتعمق شوية في الشخصية تاعك ونفهم الوضعية تاعك. نقطع في حوايجي انا. انا شوف détends-toi، ما تخمم في والو، اسمع غير la voix تاعي وخليني نسقسيك وجاوبني. D'accord؟ واسمك؟ امين. على قداش تنوض؟ 6 4 ça dépend. واش من la couleur تحب؟ Transparent. وعلاش؟ علاش؟ Parce que couleur ما تخدمش راسك فيها. واش تكره كامل في الدنيا؟ نكره اللي ينوضني كي نكون راقد ولا يدير الحس. علاه؟ علاه؟ Parce que هو ي déranger الامه. صح. لو كان جيت objet واش تقدر تكون؟ شيء على باليش. نكون سومبريرو تاع المكسيك. لو كان جيت فيلم؟ فيلم Prison Break. Prison Break، OK. وفي هذا الفيلم كاينه كاش ما باليش لقطه، مشهد حبيت تكون نتايا هذاك المشهد ولا acteur حبيت تكون فيه؟ ما باليش. تاع وسمع تاع الفاليزا، جايمي كي ينسى الفاليزا. لو كان جيت نهار في العام واش تقدر تكون؟ في ميمي. وعلاش؟ Parce que ما نخدموش، نريحو، نرقدو. نرقدو. لو كان دركا يعيطوا لك يقولوا لك نوض امين activer عندك خدمه، واش؟ امين امين امين. قال سلف لي 20 mille. وسلفتهم له؟ Bien sûr، على يومين رجعهم لي. اه d'accord. من بعد جا ولا لي قال لي سلف لي 100 mille. وسلفتهم له؟ سمعنا من بعد رجعهم لي. خلاص ناس ملاح. زاد شويه من بعد جا قال لي سلف لي مليون. C'est normal سلفتهم له parce que الخطره الاولى وال deuxième رجعهم لك باينه. يومين après رجعهم لي. خلاص. من بعد الاخر ولا لي قال لي سلف لي 10 millions. يا حنوك قعدوا نلعبوا ورجعهم لك حطها. عندي 3 سنين ما شفتوش. ما تزيد ليش 10 ملايين 10 ملايين. منصور. ها. على بالك واش راني حابة نشوف؟ واش كي حابه تشوف؟ فيلم يفكرني في الذكريات. ها. الفيلم تاع فريد الأطرش مع هند رستم. وين راحت؟ Le titre رحلة الحب. او يا يا وين رحتي لي؟ وراكي. وانتايا ما راكش ناوي تشوف فيلم اللي كنت تحبه زمان؟ ايه، علاه تفكرينا هيدا؟ علاه؟ علاش هيدا؟ علاه علاه؟ يا حسرة، انا الفيلم اللي دوخني دخل وقاعد في بالي ما حبش يخرج عنتر. ايه عنتر. اه يا عنتر يا عنتر، عنتر بن شدة أوب أوب أوب. مع شوقي. احمد شوقي. ايوا واش قلت انا؟ عيسى شوقي. ايه قلت شوقي. ايه. قلت هذاك هو. احمد شوقي. اه داك فيلم، ها داك فيلم. ايه، وعلى بالك la télé رجعت ما تجوزش الافلام القديمه. ايه، كل وقت ماذا وقته. بيا تشوف الانترنت وشوفوا لي، يعني حابه نشوفه. زهور. اه. الفيلم تاعك هذا سجلته، ما حبيتش نقول لك. ايه شوف انت ست. راهو هنا. وما قلت ليش؟ لا حبيت. بابا. قلت انا يا عيد ميلادك نعطيه لك cadeau يا اخي، الفيلم تاعك يا اخي، ها شوف. إيه، ها ها ايه ها، الصبر يدق، ها ها هو الفيلم تاعك. هذا ماشي فيلم تاعي، إيه تلعب فيه فاتن حمامه. انا هند رستم اللي لعبت، ماشي فاتن حمامه. كيفاش هذا وفتح؟ واش يدير هنا هذا؟ ما على باليش، انت اللي سجلته. ما تفرسيش انت، ما تعرفيش ما بين رستم وفاتن حمامه. فاتن حمامه شابه شويبه وعندها عينها شابين وتعرف تغني، تعرف تشطح، تعرف خفيفه خفيفه، نحبها فاتن حمامه. ورستم هذيك ما نعرف، شويه سمينه، شويه تكعون شويه، انا يظهر لي حوله حوله شويه، من اخرها معوج ودنيها ماشي كيف كيف، وحده كبيره وحده صغيره. كيما انت. صح. كيما انت. درت لها الاولى ياك. كيما انت. واش داني نقول لك جبد لي هذاك الفيلم اللي نحبو انا. حتى ني درت فاتن حمامه ماشي هند رستم، بناقص ما نشوفش. معليش donc لازم نبين في مليها قدامك. حبيبي حبيبي عزيز وعزيز في الغيبية. رانا vacances، كي نرجعوا ارجع. لا غنكوبي لكم والله غندير ال compteur سير تريسيتي. شوفي يا الزهور، هنا يقولوا وهنا تاني ها يعاودوا فيها. وهنا تاني ها. واش راهم يقولوا؟ نفس المقال، الغلا، الناس يتشكي من الغلا. ايه عندهم الحق والله. هذا دقديق. شكون تاني جينا مع الصباح؟ يا فتح يا بزاف. هذه قلت ادب، هذه تاني يشرب قهوته لاباس عليه، حد واحد روحه يجيب طبالي مع الصباح. هذاك ما يسحق هذا ولا وليد اختك، هذا ما يكون غير وليد اختك. يا يما يا يما، دابك وداب وليد اختي، بالكش واحد. هذا يكون غير صامت، كاش صامت. شكون؟ تريسيتي. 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 ايه تريسيتي. واش نقول؟ قداش جات؟ 780,063 دورو 5 دورو. لطيف. c'est pas normal. منصور شنو هذا branché مع صحاب التحت ولا كيفاش؟ يا درا واش عندنا حنا يرحم بابك، فريجيدار وحده وتلفزيون. ايه ما راناش هنا، رانا vacances، كي نرجعوا ارجع. مساء الخير. مساء الخير عادل. تمام ça va. واش كديري؟ راني في فيسبوك. عم بالك اليوم صارت لي واحد الحاجة شغل jamais صارت لي. واش صار؟ اليوم حسيت روحي باللي fort وبالقوسطو وحنين. وعلاش شكون اللي قالك ال contraire؟ يماك. ها؟ تاني؟ ماشي والله صح، اليوم حسيت روحي شغل قلبي رهيب، شغل باك صارت لي واحد العفسة اللي راح تقعد لي هنا. واش صرا؟ كنت خارج من بونكا. خلصت la paie. واني رايح. انا جيت داير نتلاقى مع واحدة طلابه هذوك تاع سوريا. يا اخي يا اخي صدقه يا اخي. كيف تشبهي لهم؟ هذيك تقول لي هكا، انا قلت جبت وعطيت لها نصيب مسكينه. يغيظوا مساكين والله غير يغيظوا. عم بالك واش تفكرت انا؟ تفكرت باب الحارة اكيد ابضاي وهذاك واسمو هذاك الرجله هذاك تفكرتو، قلت الله غير نعطيهم مساكن يغيظوا. انا ديما يغيظوني هو ولادهم هكذاك والله. انا فهمت غيظيني. ومن بعد اني رايح حتى نطيح مع وحده هذوك مساكن تاع مالي. les Africains. les Africains هذوك مساكن شتي كيف يطلبوا صدقه صدقه، ونا غاضوني fort fort. يغيظوا مساكن دراري هذوك مرميين، ومن انا قلت والله غير زدت جبت عطيت لها نصيب. انا اللي درت طيح مع توانا مسكينه. يا تقول لك كيف تعطي les étrangers وانا لا. قلت حقرني. شكي بيك؟ فاني اجبت هذيك نصيب وعطيته لها. عطيته لها. ومن بعد باش ومن بعد فهمت انا باللي يا ودي شو انا شغل عبد ضعيف هذايا، بصح كاين ناس مرفين يديروا الخير. الطوموبيل الله الله حبست طلعها حيوصلها مسكينه. مسكينه مسكينه مسكينه. او هذاك ما يكون غير وليدها ولا راجلها جاي يديها في la fin de journée. عباك صح كي ركبت تسلم عليها طلبها ما تسلمش عليها. انت المسكين. سما كيفاش هذو ما يخدموا طلبه ولا ما فهمتش انا؟ حنا الطلابين وهذيك راهي تخدم طلابه كل يوم الصباح تجي طلب. سما درامي وقيلا غسل بيهم الطوموبيل. بصح معليش نقول لك حاجة، وحنايا ضرا باش نكملوا الشهر. معليش راحي وجدي تشوفي حوايجك، لبسي حوايجك علاه؟ مقطعين هذوك، نروحو نطلبوا وجيبي لي هذيك الطاسه الموفا وارك تي في، خاطر دوك في الجامع ما نصيبوش بلاصة. هيا. Activé تكسل روح. لا بلا. تكسل s'il te plaît، حط télécommande، عطيني télécommande. بصح علاش نتكسل؟ تكسل. مازال الحال. على بالي مازال الحال. اليوم انا حبيت تكسل، عندي des questions حبيت نبوزيهم لك. وهاد les questions يعني genre c'est un test psychologique عطاتولي صاحبتي، كيما هي تيستات راجلها. حبيت برك نتعمق شوية في الشخصية تاعك ونفهم الوضعية تاعك. نقطع في حوايجي انا. انا شوف، détends-toi، ما تخمم في والو، اسمع غير la voix تاعي وخليني نسقسيك وجاوبني، d'accord؟ واسمك؟ امين. على قداش تنوض؟ 6 4، ça dépend. واش من la couleur تحب؟ Transparent. وعلاش؟ علاش؟ جاوب لي خلاص. مع الاخر ولا لا؟ قال لي سلف لي 10 مليون. يا حنقعدوا نلعبوا ورجعهم لك. ها حطها. عندي 3 سنين ما شفتوش. ما تزيدليش 10 ملايين، 10 ملايين. منصور. ها. على بالك واش راني حابة نشوف؟ واش كي حابة تشوف؟ فيلم يفكرني في الذكريات. الفيلم تاع فريد الأطرش مع هند رستم. وين راحت؟ Le titre رحلة الحب. أو يا وين رحتي لي؟ وراكي. وانتيا ما راكش ناوي تشوف فيلم اللي كنت تحبو زمان؟ علاه تفكرينا هيدا؟ علاه؟ علاش هيدا؟ علاه يا حسرة. انا الفيلم اللي دوخني دخل وقاعد في بالي ما حبش يخرج، عنتر. ايه عنتر. يا عنتر، يا عنتر، عنتر بن جدة مع شوقي، احمد شوقي. ايوا واش قلت انا؟ عيسى شوقي. ايه قلت شوقي. ايه قلت احمد شوقي. داك فيلم، داك فيلم. ايه وعلى بالك la télé رجعت ما تجوزش الافلام القديمة. ايه ماذا بيا تشوف الانترنت وشوفوا، يعني حابة نشوفه. زهر. الفيلم تاعك هذا. ايه سجلته، ما حبيتش نقول لك. ايه شوف انت راهو هنا وما قلتليش. لا حبيت. بابا قلت انا يا عيد ميلادك. ايه نعطيهولك cadeau. Parce que كلها ما تخدمش راسك فيها. واش تكره كامل في الدنيا؟ نكره اللي نوضني كي نكون راكد ولا يدير الحس. علاه؟ علاه parce que هو يديرونجي الامة. صح. لو كان جيت objet واش تقدر تكون؟ شيء على باليش. نكون سومبريرو تاع المكسيك. لو كان جيت فيلم؟ فيلم Prison Break. Prison Break، OK. وفي هذا الفيلم كاين كاش ما باليش لقطة، مشهد حبيت تكون نتايا هذاك المشهد ولا acteur حبيت تكون فيه؟ ما باليش. تاع وسمع تاع الفاليزا، جاي ميكي كي ينسى الفاليزا. لو كان جيت نهار في العام واش تقدر تكون؟ في مي. وعلاش؟ Parce que ما نخدموش، نريحو نرقدو. نرقدو. لو كان دركا يعيطوا لك يقولوا لك نوض امين activé عندك خدمة، واش؟ امين امين امين. قال لي سلف لي 20 mille. وسلفتهم له؟ Bien sûr، على يومين نرجعهم لي. D'accord. من بعد جا ولا لي قال لي سلف لي 100 mille. وسلفتهم له؟ سمعنا من بعد رجعهم لي. خلاص ناس ملاح. زاد شوية من بعد قال لي سلف لي مليون. C'est normal سلفتهم له parce que الخطرة الاولى وال deuxième رجعهم لك باينة. يومين après.